الله سيدي، تبارك الله تبارك الله. بسم الله، بدينا قعدة مغربية اليوم. مع السلامة الحاجة، واش الله راكي؟ يسلمك. اليوم جيت ناكل معاك. مرحبا واسمو بك. المسمن. هاي لالا واش هاي فول دارت بيض اليوم؟ والتمر والفرماج وتاي تاع المر. يلا هايا اليوم واسمو عندنا قعدة مغربية هنا في لندن. هاكو تشوفوا لاتاي واجدة، زادت عمرت واحد آخر. نديرو القعدة وانا نستناو في الضياف يجيو. بسم الله نبداو. دارت السلام اليوم عليكم. المسمنات. مساء الخير الحاجة. السلام. كيفكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا الحمد لله. ديروا لنا ال like، ديروا لنا l'abonné. abonné. l'abonné وديروا لنا ال like. وهذه القعدة تاع المغربية هنا في لندن. هاكو تشوفوا لاتاي واجدة، زادت عمرت واحد آخر. نديرو القعدة وانا نستناو في الضياف يجيو. بسم الله نبداو. دارت السلام اليوم عليكم. المسمنات. مساء الخير الحاجة. السلام. كيفكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ تبارك الله سيدي، تبارك الله تبارك الله. بسم الله بدينا قعدة مغربية اليوم. مع السلامة الحاجة، واش الله راكي؟ يسلمك. اليوم جيت ناكل معاك. مرحبا واسمو بك. المسمن. هاي لالا واش هاي فول دارت بيض اليوم؟ والتمر والفرماج وتاي تاع المروك تاع المغرب. التمر تاع المغرب تاعكم هذا؟ لا، هذا اتاي تاع المغرب. بارك الله. والحريره ما بغيتيش تشربيها؟ لا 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 لا، تاي بركات. تبارك الله، هايلة هايلة. ندير الوجه. نزيد نعمر لكم؟ لا خليها. زيد. زيدوا حتى واسمو. نزيد. بارك الله. اليوم لا تاي مغربية. واش وشنو؟ كنت كنتمنى له ما تقوليش. ما شاء الله بلغ. يلا هايا اليوم واسمو عندنا قعدة مغربية هنا في لندن. هاكو تشوفوا لاتاي واجدة، زادت عمرت واحد آخر. نديرو القعدة وانا نستناو في الضياف يجيو. بسم الله نبداو. دارت السلام اليوم عليكم. المسمنات. مساء الخير الحاجة. السلام. كيفكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا الحمد لله. ديروا لنا ال like، ديروا لنا l'abonné. abonné. l'abonné وديروا لنا ال like. وهذه القعدة تاع المغربية. ورحنا نستناو في الضيوف الاخرين يجيو ان شاء الله. ان شاء الله، مرحبا بهم. مرحبا بهم بالسما الضلة. اليوم نقعدوا شوية نحو ضيقه الخاطر، والله عيينا من الدنيا. مرحبا بكم، مرحبا بكم بالسما الضلة. بسم الله. هاي كلنا نحب التمر. تنال نحب التمر انا. فعلا. نبغيه. يعجبني تاع الجزائر خير دقله. هذا جزائري. هذا تاع لا لا، جبتو من هذا. المغرب تركي هذاك. جبتو لا، مشيت لك هانزرو. اه OK. جبتو بصح مشيت على زيت الزيتون، قالوا لي مازال مازال ما جابوا زيت الزيتون تاع المغرب، بصح واحد السوق. بسم الله نبداو نشربوا لاتاي. الشرب الشرب بالصحة والراحة. والله بدات البرودة هنا عندنا في لندن، بارد الحال ياك؟ لا بنتي، انا كنت رميتو في الليل. إيه، سخانة مرات مع في الليل سخانة. لا برا كاع دوك كاع نلبسو. إيه، مليحة بالعسل إيه. الحرة. العسل ولا الفرماج. أيوا ندير نخلطو كيري كيري. نجيبكم confiture. confiture، كل واحد واش يحب، حطي اللي يحب حاجة ياكلها. اليوم همالا هاي لاتاي تاعي ان شاء الله.